Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bonjour mes chers élèves de la troisième année parcours international. Donc on va continuer la correction des exercices qui concernent la première partie des évaluations, c'est la restitution des connaissances. Donc il reste l'exercice 4 et l'exercice 5. On a exécuté, on a réalisé l'exercice numéro 1, 2 et 3. Il reste l'exercice 4 et 5 qui concerne la restitution des connaissances. Et après, on passe au raisonnement scientifique et la communication écrite et graphique. Donc maintenant, on corrige l'exercice numéro 4. Donc la question qui s'oppose aux exercices. L'exercice 4, numéro 4. Rechercher l'entrée. Rechercher l'entrée. Dans chaque suite de mots, relevez celui qui n'a aucun rapport avec le mot clé souligné. قال لك هنا قلب من خلال هاد الجمل. كان عندنا 4 ديال لي سويت 1 2 3 و 4. غادي تقلب على واحد الكلمة متطفلة لصح التعبير أو الغريبة. غادي نشرح لكم. دون شاك سويت دو مو بحال هنا سويت 1 عندنا تسلسل ديال مجموعة ديال لي تيرم سيونتيفيك ولا واحد لي مو سيونتيفيك بحال عندنا هنايا أونزيم ديجيستيف سامبليفيكاسيون موليكيلير بغواياج اي ساك ديجيستيف. وشنو قالك في لا كيستيون؟ دون شاك سويت دو مو يعني في هاد لي سويت ديال هاد التسلسل ديال هاد الكلمات غولفي قالك قلب جبد celui qui n'a aucun rapport avec le mot clé souligné. Le mot clé souligné هو هذا الكلمة أونزيم ديجيستيف. انت غادي تقلب في هاد الكلمات الاخرين هادو سامبليفيكاسيون موليكيلير بغواياج ساك ديجيستيف اللي ما عندهاش علاقة مع الكسمة مع الأنزيم ديجيستيف أو الكلمة الغريبة أو المتطفلة الموجودة في التسلسل ديال هاد الكلمات اللي ما عندها أي علاقة مع الأنزيم ديجيستيف. دونك أون كومونس. الأنزيم ديجيستيف غادي نشوفو سامبليفيكاسيون موليكيلير عندها علاقة مع الأنزيم ديجيستيف لأن كنعرفو أن لو غول ديال الأنزيم وهي لي زونزيم ديجيستيف لو غول ديالهم هو لا سامبليفيكاسيون موليكيلير دي أليمون دو غروس موليكيل أون نيتريمون دو بتيت موليكيل. هادي عارفين هذا هو لو غول. نمشيو للكلمة ديال بغواياج. بغواياج إذا حنا كنعرفو أن لونزيم ديجيستيف عنده واحد لاكسيون شيميك يعني بغواياج هي الطحن. إذا هذا أكسيون ميكانيك دونك ما عنده حتى شي علاقة بلونزيم ديجيستيف. يعني إلا جينا نقولو هذا هو لو مو انتري يعني هذا الأول بعدا كلمة غريبة ما عندها حتى شي علاقة بلونزيم ديجيستيف لأن لي زاكسيون ديال لي زونزيم ديجيستيف سون دي كاتاليزور اللي كيبارتيسيب في لي رياكسيون شيميك ديال لا ديجيستيون دو ترانسفورمي لي أليمون دو غروس موليكيل أون نيتريمون دو بتيت موليكيل بلا سامبليفيكاسيون موليكيلير. نمشيو للساك ديجيستيف. الساك ديجيستيف أو العصارة الهضمية هذه عندها علاقة مع الأنزيم ديجيستيف. حنا كنعرفو أن في لي ساك ديجيستيف سون دي سيكريسيون كي فيان دي غلوند ديجيستيف. دونك هادوك لي غلوند ديجيستيف كيسيكريتي واحد العصارات هضمية وهاد لي زونزيم ديجيستيف كيتواجدا. دونك اون تروف كيل يا دي زونزيم ديجيستيف à l'intérieur دي ساك ديجيستيف. ساي سي كلير. دونك في هاد لا سويت الأولى كاين واحد الكلمة اللي هي انتري متطفلة وما عندها حتى شي علاقة بالأنزيم ديجيستيف هي بغواياج. نمشيو دابا لا سويت دو. دابا الكلمة قلنا لي سوليني مو كلي سوليني هو لي نيتريمون ولا نيتريمون. غادي نشوفو الكلمات اللي عندها علاقة مع نيتريمون والكلمة نقلبو على الكلمة اللي متطفلة ما عندها حتى شي علاقة مع نيتريمون. لي زاسيد اميني ولا لاسيد اميني عنده علاقة مع نيتريمون. بالعكس لاسيد اميني بارمي لي نيتريمون. حنا كنعرفو ان لي نيتريمون لي زاسيد اميني لي زاسيد غرا غليسيرول الجليكوز. نمشيو لي زاسيد غرا. لي زاسيد غرا واه حتى هما بارمي لي نيتريمون. الجليكوز اوسي بارمي لي نيتريمون. لاميدون لا لاميدو هو لو مو انتري هو الكلمة المتطفلة لأن حنا كنعرفو لاميدو هنايا ماشي لأن لي نيتريمون هما سو سون دي زاليمون دو بتيت موليكيل يعني خضعوا لمجموعة ديفيرون تيب دي زوبيراسيون ديجيستيف هما لو ريزلتا ديال تو لي زوبيراسيون digestif, chimique et mécanique.
هنا لاميدون هنايا مازال se trouve à l'état complexe يعني مازال ما تهضم. إذا هو أليمون كومبلكس كومبوزي ماشي بارمي لي نيتريمون بصح لي زاسيد أميني لي زاسيد غرا. Les acides aminés sont les résultats de la digestion des lipides. Les acides gras sont les résultats de la digestion des lipides. Et le glucose, c'est le résultat de la digestion des glucides. بعد بهم l'amidon, ولكن l'amidon مازال ما تخضعش la digestion. Donc n'est pas parmi les nutriments. هو aliment composé et complexe. Donc الكلمة الغريبة المطفلة هي amidon. نمشيو لا سويت 3. دابا نشوفو الكلمة اللي لو مو كلي سوليني هو absorption. دابا نشوفوا الكلمات اللي عندها علاقة معه الكلمة، نقلبوا على الكلمة طبعا الغريبة أو المتطفلة. لابسوربسيون لو سون، كنعرفوا أن لابسوربسيون انتستينال إيواه إل ديريجي فير لو سون ولا فير لي فيسو سونغان. كنعرفوا أن لابسوربسيون انتستينال هو لو ترونسفير ديال لي نيتريمون فير لي فيسو سونغان ولا فير لو سون. دونك لو سون عنده علاقة مع لابسوربسيون. لا لانف لا لانف عاود عنده une relation avec l'absorption. L'absorption intestinale se fait vers deux voies, voie sanguine et voie lymphatique. يعني هادوك كيوقع لي ترونسفير ديال لي نيتريمون بينها بحال لي زاسيد اميني والجليكوز راه حنا شتنا هادوك كيمشيو لو سون. وعندك بالنسبه لكيسميوه بالنسبه لي زاسيد غا والجليسيرول كيمشيو لا لانف. طبعا بالنسبه لي فيتامين لو لي سيلمينو سو بارطاج اونتر لو سون الى لانف. هادو عندهم علاقه. نمشيو لانتستان غريل. عندها علاقة لأن كنعرفوا أن l'absorption intestinale il se fait au niveau de l'intestin grêle et exactement au niveau de la villosité intestinale. نمشيو دابا عندها علاقة l'intestin grêle. لو غرو انتستان لو غرو انتستان هاد لو مو ما عنده حتى شي علاقة بلابسوربسيون هنايا انتستين، ما عندوش شي علاقة بلو غرو انتستينال. صايي لأن شفنا أن l'absorption intestinale il se fait au niveau de l'intestin grêle ماشي au niveau du gros intestin. نشوفوا الفيلوزيتي ولا لي فيلوزيتي. عرفنا أن l'absorption intestinale se fait au niveau des villosités intestinales qui sont les unités structurelles et fonctionnelles qui constituent l'intestin grêle. Donc هنا لو مو اللي عندنا انتري هو الغرو انتستان. نمشيو لا ديرنيير سويت اللي هي لا سويت 4. عندنا لو مو كلي سوليني ها هو عندنا هنايا لاميدون. عندنا لاميدون غادي نقلبو دابا لاميدون. نمشيو نشوفو كلمه بكلمه، كنبحثو على كلمه بكلمه اللي عندها غولاسيون واللي باش نقلبو في التالي نعزلو ديك لانتري بوحدها. الكلمه متطفله سكر. لاميدون راه سي ان سكر هو بارمي لي غليسيد بارمي لي سكر كومبلكس كومبوزي. عرفنا هذه عندها علاقه. ساليف كنعرفو بلي ان لا ساليف il transforme l'amidon en maltose عندها علاقه. عندك les acides aminés ou l'acide laminé. L'acide aminé n'a aucune relation avec l'amidon. Les acides aminés, ce sont les résultats de la digestion des protéines. يعني هو parmi les protéines qui sont bien digérées de petites molécules. Donc ما عنده حنا هذا glycide هذا سكر وهذا بروتين ما عندهم حتى شي علاقة. Donc le mot entrée الكلمة الغريبة أو الطفيلة المتطفلة هي l'acide aminé. ماشي لاميلاز. لاميلاز عنده علاقة très important avec l'amidon. لأن شفنا l'amylase au niveau soit l'amylase salivaire sécrétée par les glandes salivaires ou bien l'amylase pancréatique sécrétée par le pancréas, il transforme l'amidon en maltose. Donc الكلمة الغريبة هي les acides aminés. En même temps التلاميذ الأعزاء راح نديرو لا ريفيزيون. حنا تشوفوا إلا كتشوفوا مزيان حنا كنديرو المراجعة ديال الدرس. On passe la dernière et la 5e exercice de la restitution des connaissances. هنا قال لك réponse courte أجوبة قصيرة. Répondre rapidement à chacune des questions. قال لك هنا جاوب يعني بسرعة على هاد الأسئلة التالية A B C D E F G. دونك غادي نبداو كيسميوه بلا بروميير كيستيون. Quels sont les organes traversés par les aliments. طبعا انا غادي ملي كنشرح غادي ناخذ شويه ديال الوقت ولكن نقدر نعطي واحد الجواب رابيد، ولكن انا كنبغي نشرح لكم نديطايو لكم باش التلاميذ ديالنا الاعزاء يفهموا. ما نجي نقول لك نيشان répondre rapidement à chacune des questions. نقول لك par exemple les organes traversés par les aliments la bouche l'œsophage l'estomac l'intestin grêle le gros intestin et l'anus. ولكن واخا التلميذ ما غاديش يدير خصني نشرح لك داكشي. هو شنو قال لك بعدا quels sont les organes traversés par les aliments. قال لك شكون
هما الأعضاء اللي غادي يمر عبرهم الأغذية، اللي غادي تخترقهم الأغذية ولا تمر بهم الأغذية. حنا كنعرفوا أن الأغذية أول لا بروميير ستاسيون دو تيب ديجيستيف اللي كتكون كنحطوا فيها لي زاليمون. كاين لا بوش، من بعد لا بوش شفنا كتمشي لي زاليمون لو زوفاج المريء، من بعد لو زوفاج كتمشي لي زاليمون ليستوما، ومن بعد ليستوما كتمشي لي زاليمون لانتستان غريل، ومن بعديها كتمشي لو غرو انتستان اي اونفان لانيس. لو غرو انتستان كتتم تما المهم لو غرو انتستان حتى هو كتمر المهم بقايا دوك الأغذية الغير مهضومة كتمشي تما، وبعدها كتمر إلى المخرج في آخر المطاف. إذا تقريبا هذه هي المحطات ديال أو الأعضاء ديال الأنبوب الهضمي اللي كتمر بها الأغذية. نعاود كاين لا بوش لو زوفاج المريء ليستوما لانتستان غريل لو غرو انتستان اي لانيس. و ميم طون راكو تشوفوا خصكم تعودوا على هاد لي زيكزيرسيس هادو دائما كيكونوا في لا ريستيتيسيون دي كونيسونس بحال دي ريشيرش ان تري دي ريبونس كورت اي انسي دو سويت. بي نمشيو لا كيستيون بي. دون كيل اورغان لي زاليمون سون تيل ترانسفورمي. هنا قال لك فين بالضبط الاعضاء اللي الاغذيه تحولت فيها. شفنا هاد الشيء في الكور، شفناهم في لي لوسون، شفنا في البروميي شابيتر لي زورغان اللي وقعت فيهم لي ترانسفورماسيون سوا ميكانيك سوا شيميك. نبداو لي زانيمون سون تي ترانسفورمي. قال لك الاولى بعدا او نيفو دو لا بوش شفنا عفوا les transformations mécaniques et chimiques, la transformation de l'amidon en maltose في la bouche. هذا الأورغان premier organe اللي كتوقع فيه الترانسفورماسيون ديال لي زاليمون ديال لي غليسيد قلنا لاميدون. نمشيو من بعدها فين كتمشي طبعا المهم لو زوفاج كيكون غير لو باساج ما كتوقع حتى شي ترانسفورماسيون، فقط هو لو ترانسفير ديال لي زاليمون دو لا بوش فيغ ليستوما سايي، ولكن ما كتوقعش فيه دي ترانسفورماسيون. نمشيو ليستوما دوزيام ستاسيون de l'appareil ou bien du type digestif où il y a une autre transformation au niveau de l'estomac. L'estomac, je aussi qu'il y a des transformations mécaniques et chimiques. Je les aliments. Les transformations chimiques, il y a la transformation des protéines en polypeptides grâce à une enzyme qui s'appelle la pepsine dans un milieu acide, toujours avec la température 37 degrés et la présence de l'eau. يعني عاوده واخا راني غير نشرح لكم وقال لك عطاني غير لي زورغان اللي وقعت فيها التحولات ديال الاغذيه، ما نقول غير ليستوما. من بعدها المحطه التاليه اللي وقعت فيها طبعا المحطه لا تروازيام ستاسيون بالانبوب لو تيب ديجيستيف اللي وقعت فيها لي ترانسفورماسيون ولا لا ديجيستيون ميكانيك شيميك. كان او نيفو اوسي دو لانتستان غريل. لانتستان غريل حنا شفنا باللي هو البراج لصح التعبير على مستوى au niveau de l'intestin grêle. Il y a la digestion de tous les aliments sans exception, soit les protéines, les lipides et les glucides. Donc même le reste des glucides اللي ما تهضموش في الفم ديال l'amidon parce que واحد la partie غادي تهضم, le reste de l'amidon va se transformer au niveau de l'intestin grêle grâce à une enzyme qui s'appelle l'amylase pancréatique. Et aussi la même chose pour les protéines au niveau de l'estomac. Il y a une partie des protéines qui va se transformer en polypeptides et l'autre va se transformer le reste. Il a fait les protéines ما transformées في l'intestin grêle va se transformer en polypeptides grâce à une enzyme qui s'appelle la trypsine sécrétée par le pancréas. يعني l'intestin grêle les transformations كتكون définitives et totales ديال tous les éléments, soit des transformations mécaniques et chimiques. Ça y est, نظن هذا السؤال رحنا ديطاييناه فيه. ما في الحقيقه خصك تعطي غير لي زورغان يكون داكشي فيت فيه. هو قال لك قول لي غير لي زورغان، يعني كان داك لا كيستيون كي كومبريسي لا ريبونس خصو كومبريسي. فقط انا ميم طون راني ندير معكم لا ريفيزيون ديال لا لوسون. نمشيو لا كيستيون سي. ا كوا سيرفون لي دون. طبعا الاسنان وشنو هو علاش ربي سبحانه وتعالى خلق هاد الاسنان لي دون. لي دون كنعرفوا ان لي دون الاسنان كاين ديفيرون تيب دي دون او نيفو درتو داكشي في لا بروميير اني او نيفو دو لا بوش. كاين لي زانسيسيف, كاين لي كانين, كاين لي مولير, كاين لي بري مولير. دونك لي دون اون ان رول دون لا ماستيكاسيون. راكو درتوها في لا ديجيستيون ميكانيك. عندهم واحد لو رول تري امبورطون في لا ماستيكاسيون يعني في المضغ. لا ديجيستيون ميكانيك لي دون بارتيسيب ا لا ديجيستيون ميكانيك. لي زانسيسيف باغ اكزومبل كوب لي زاليمون, قواطع تقطع الطعام. لي كانين ديشير لي زاليمون, الانياب تمزق الطعام. اي لي مولير اي لي بري مولير بغوا يكراز لي زاليمون يعني الطحن وتسحق الطعام. هذا بالنسبه اللي كيسميوها لا كيستيون سي. نمشيو لا كيستيون دي.
qu'est-ce qu'un enzyme? Donc, qu'est-ce qu'un enzyme? هنا وشنو هو l'enzyme? qu'est-ce qu'un enzyme? شنو هو التعريف ديال الانزيم ولا المقصود بالانزيم؟ حنا كنعرفوا ان انزيم هو سي ان بروتين اللي constitué par des protéines. وهاد les enzymes sont sécrétés par des glandes digestives. Des glandes, par exemple, les glandes, les glandes salivaires, par exemple, sécrètent de l'amylase salivaire. Par exemple, l'estomac, glande aussi, il sécrète, par exemple, la pepsine et aussi l'intestin grêle et les autres glandes, par exemple, le pancréas. Donc, il sécrète, par exemple, le maltase, la trypsine, le peptidase, les bases et ainsi de suite. Ce sont des enzymes qui participent dans les réactions chimiques de la digestion des aliments donc des aliments, de transformer les aliments de grosses molécules en nutriments de petites molécules. Des enzymes, ils participent dans les réactions chimiques de la digestion des aliments. Le type de la participation comme des catalyseurs. حوافز كيميائية كتدخل في التفاعل الكيميائية ديال الهضم الأغذية كيميائيا وتحويلها من أغذية les aliments de grosses molécules يعني تكون جزيئات كبيرة وكتحولها إلى أغذية ذات جزيئات صغيرة اللي كتسمى les nutriments. Transformer les aliments de grosses molécules en nutriments de petites molécules. هادو هما بالنسبة لي زونزيم. كيس كان نيتريمون؟ كيس كان نيتريمون؟ طبعا المقصود كيس كان نيتريمون واش المقصود بلي نيتريمون ولا التعريف ديالهم؟ حنا كنعرفوا هاد لي نيتريمون ce sont le résultat ديال la digestion mécanique et chimique des aliments composés de grosses molécules et de transformer en nutriments de petites molécules, par exemple les acides aminés, les acides gras, glycérol, glucose, vitamine O et les sels minéraux. يعني هاد لي نيتريمون هما بالعربيه كنقولوا لهم مواد القيت. هما لو ريزلت. حنا بدينا قبل اول مره من كناكلوا الماكله كناكلوا دي زاليمون كي سون كومبلكس دو غروس موليكول، ولكن بعد لا ماجوريتي ديال كاع لي زوبيراسيون ديجيستيف اللي كتوقع او نيفو دو لا بوش او نيفو دو ليستوما اي لانتستان غريل، لو ريزلتا هي لا فورماسيون دي نيتريمون، يعني ولا بيان لا ترانسفورماسيون ديال دوك لي زاليمون دو غروس موليكول en nutriments. Les nutriments sont de petites molécules. On a le résultat de la digestion de tous les aliments. On a comme des exemples les acides aminés, glucose, les acides gras, glycérol et les autres, l'eau et les sels minéraux et les vitamines. كنسموهم بالعربية مواد القيت. هما النتيجة ديال عمليات الهضم. نمشيو لا question F. À quel endroit des types digestifs les nutriments passent-ils dans le sang? À quel endroit des types digestifs les nutriments passent-ils dans le sang? بالضبط خصنا نحددوا المكان ولا الاتجاه من الانبوب الهضمي لمواد القيت غادي يمشي فيه الدم. حنا شفنا داك الشيء مزيان، قلنا بلي لو باساج ديال دون لو سون، هادوك الباساج ديال هادوك لي نيتريمون شفناهم غادي يمشيو الباساج ديالهم يمشيو لي فيسون لامفاتيك لي فيسون سونغان، ولكن l'endroit au niveau de l'intestin grêle. Au niveau de l'endroit بالضبط au niveau de le passage dans le sang se fait dans le sang et dans la langue se fait au niveau de l'intestin grêle, ou bien exactement au niveau de la villosité intestinale الخملة المعوية، لأن عرفنا أن les intestins ou bien l'intestin grêle il est constitué par des millions de villosité intestinale, ou bien la villosité intestinale c'est la structure ou bien l'unité structurelle et fonctionnelle qui assure l'absorption des nutriments et le transférer vers le sang et vers la lymphe. Donc, ils traversent les nutriments, traversent la paroi de l'intestin grêle, puis la paroi des vaisseaux sanguins et se retrouvent enfin dans le sang. يعني هذوك l'endroit هما دوك كتوقع المعي الدقيق كيمصوا بالضبط الخمله معك كتمص دوك مواد القيت، ولاحظنا ان طبعا هذوك الخملات انتستان غريل ايريغي. ملي كنهضر على الانتستان غريل كنهضر على اصغر وحده هي لا فيلوزيتي انتستينال، كنلاحظ انها ايريغي يعني متعرقه مرويه بالعروق الدمويه وبيان اونتوري بار دي فيسو سونغا لامفاتيك. من تما غادي يمشي بعد لابسوربسيون كيمشيو لي فيسو لامفاتيك لي فيسو سونغا لي سون باركوري لي فيلوزيتي انتستينال كي كونستيتي ou bien qui présente l'unité structurelle et fonctionnelle de l'intestin grêle. D'abord, la dernière question de la restitution de connaissances.
l'exercice 5 هو qu'est-ce qui favorise le passage des nutriments dans le sang. Qu'est-ce qui favorise le passage des nutriments dans le sang. طبعا شكون اللي كيحفز ويساعد ويخلق واحد المناخ ملائم باش تمر مواد القيت الى الدم طبعا واللنف. طبعا كاين واحد ثلاثه ديال لي كونديسيون كي سون تري امبورطون بور فافوريزي لو باساج ديال لي نيتريمون دون لو سون. خاصكم تعرفوهم. عندك لا سيرفاس ديال لانتستين غريل ديال ليشونج ديال لابسوربسيون إلي تري تري غران. حنا شفنا بلي لانتستين غريل إلي كونستي بريسك 10 مليون ديال لي فيلوزيتي انتستينال. Ce qui va constituer la surface des choses qui est très grande, qui peut arriver jusqu'à, ou bien qui peut présenter jusqu'à entre 200 jusqu'à 300 mètres carrés, ou bien 250 في la moyenne 250 متر كاري. يعني بحال التيران ديال التنس. يعني تقريبا المساحة ديال التبادلات ما بين الخملات المعوية والمعي الدقيق والدم كتقدر تمثل ما يقارب ما بين 200 متر مربع الى غايه 300 متر. يعني مساحه كبيره ديال التبادلات اللي كتتم ما بين المعي الدقيق وبالضبط الخملات المعويه والدم واللنف. اذا هذا عامل كيساعد او فافوريز لو باساج ديال لينتريمون فير لو سون الى لام. لا دوزيام حنا كنعرفوا باللي لانتستان غريل اللي باركوري باغ اون غروند او بيان واحد لا ماس ديال لي فيسو سونغان et lymphatique. وشفنا حتى الا مشينا حتى ديك لين ستركتوريل اللي شفناها ديال لا فيلوزيتي لي فيلوزيتي انتستينال، شفنا لداخل كاين واحد الشبكه واحد الفيسو واحد لا غروند فيسو سونغان اي لامفاتيك كي سو تروف دون لي لامفوسيت او بيان باردون دون لي فيلوزيتي انتستينال. يعني كنوجدوا واحد الشبكه كبيره ديال العروق الدمويه الليمفاويه اللي كتخترق طبعا المعي الدقيق والدم، كتخترق الخملات المعويه. هذا العامل الثاني، وجود وفره لابوندونس ديال لي فيسو سونغان اي لامفاتيك دون لانتستان غرين. بالنسبه كاين الكونديسيون تروازيام هو هذاك لا مومبغان ديال لانتستان غرين، ولا زدنا درنا يعني فوكيس كيما يقولوا، زدنا تكونسونطروينا مزيان لا كونسونطراسيون مزيان، كنلقاو مثلا لا مومبران ديال لي فيلوزيتي انتيسيون كنلقاوها تري تري فين ولا تري تري مانس اي ريش اي فاسكولاريزي اي تري تري فين، رقيق بزاف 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 داك الغشاء ديال لي فيلوزيتي انتيسيونال، سو كي فا فافوريزي لو باساج ديال لي نيتريمون فير لو سون الى لام. اذا ثلاثه ديال الشروط، كاين لابوندونس ديال لي فيسو سونغان اي لامفاتيك دون لانتستان غري ou bien dans les villosités intestinales. La première, la grande surface de l'intestin grêle, parce qu'il y a un grand nombre de villosités intestinales qui concernent l'intestin grêle, presque 10 millions de villosités intestinales, ce qui va agrandir avec la surface d'échange entre l'intestin grêle et le sang et la lymphe. وزيد عليها كما قلنا هذاك لا مومبران كي تري فان ديال هذوك لي فيلوزيتي انتستينال، سو كي فا فافوريز هذاك ليشانج بين لي زيشانج entre l'intestin grêle et le sang et la lymphe. J'espère mes chers élèves que vous avez bien compris ça. حنا درنا لا كوريكسيون كاع ديال لي زيكزيرسيس ديال لا ريستيتيسيون دي كونيسونس. à la prochaine séance ان شاء الله غادي نديرو لا كوريكسيون ديال هاد ليكزيرسيس ديال اللي كيغوبريزونطي لا بارتي لا دوزيام بارتي ديال لي زيفالياسيون ديال لي SVT, le raisonnement scientifique et la communication graphique écrite, bien la communication écrite et graphique. À la prochaine séance, fi amanillah, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.